السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل البطاطا الوجز مع طريقة تفريزة وخلطة البهارات اللذيذة معها. نبدأ بكيلو جرام من البطاطا، حبات صغيرة من 6 ل7 حبات بيطلعوا تقريبا. بتنقوا انتو الكمية اللي انتو بدكن اياها، بتضاعفوا الوصفة، بتقللوها حسب الرغبة. المهم الحبات يكونوا عنا صغار ومتشابهين بالحجم، ما تكون حبات كتير كبيرة وحبات كتير صغيرة. كل ما كانت الحبات صغيرة كل ما بيطلع معنا النتيجة أحلى. منقطع قطع البطاطا بهيدا الشكل. أول شي القطع على النص، كل نص منقلبه منقطعه بهيدا الشكل، وبعدين كل ربع بنرجع منقطعه لقطعتين. هيك حتى يصيروا القطع عنا كلهم بهيدا الشكل. نفس الشي على القطعة التانية، ومنخلص كل القطع بنفس الطريقة. الوجز إلها كتير طرق، في طرق كمان بتطلعها مقرمشة أكتر بإننا نحطها بخليط ونقليها. أنا هلأ بلشت الفيديوهات بفيديو يكون بسيط نوعا ما وطريقة سهلة تكون عليكم ودغري جاهزة للقلي. اخر ربع من البطاطا فيكم تقصوه من فوق، فيكم من تحت، بتشوفوا انتو الطريقة اللي بتريحكم. واذا قطع حسيتوها كتير كبيرة ممكن ل3 أو 4 قطع كمان، انتو بتشوفوا حسب رقة القطع اللي عبالكم اياها. بس ما تخلوا القطع كتير سميكة حتى تكون عنا من جوا كريمي، ما تكون قاسية. هلأ كل القطع اللي قطعناهم بدنا نحطهم بمي مغلية، مي ضروري تكون مغلية من 5 دقايق ل 8 دقايق، ما اكتر ابدا، ما بدنا نتركها وقت اكتر لانه بتصير طرية. إذا صارت طرية بعدين بالزيت حتفرط عنا وما حيكون قوامها تكون القطعة كامشة على بعضها وحتخرب عنا الوصفة. فعلى ال5 دقايق دوسوا القطعة، بدنا اياها تكون بلشت تطرى شوي بس تكون بعدها جامدة وبعدها قاسية. نرفع البطاطا من المي ومنصفيها بهيدا الشكل. لازم ندوس القطعة تكون جامدة بإيدنا وما تكون فارطة أبدا. بنملح حسب الرغبة، وفيكن تتركوا الملح لبعد القلي بالزيت، انتو حسب الرغبة كيف تعملوا البطاطا. بنضيف عليهم معلقتين كبار طحين، بننفض اي زوائد من الطحين موجودين عنا، دغري هن بالمصفية بننفضهم. وهيك بيصيروا جاهزين للتفريز. بتحطون على صينية، بتفوتون على التلاجة بالفريزر شوية حتى تجمد الحبات وما تلزق على بعضها. ترجعوا بعدين بتنقلون على اكياس التفريز، وهيك بيصيروا جاهزين بالفريزر. امتى ما بدكم بتنزلون دغري بينقلوا بدقايق بيصيروا جاهزين. بس بدنا نقليهم بنضيفهم على زيت حامي لا حتى يتحمروا عنا مثل البطاطا العادية وياخدوا لون عنا. ما حياخدوا وقت كتير بالقلي وبيتحمروا عنا بوقت سريع، لأنه هن اخدين استواء قليل من قبل بس حطيناهم بالماء، فضلنا عيننا عليهم حتى يتحمروا وياخدوا اللون المطلوب وبنرفعهم من الزيت. بس يكونوا مفرزين دغري من الفريزر، هن متلجين فيكم تضيفون على الزيت. المهم انه يكونوا مفرزين بطريقة صح ومعزول عنهم الهواء. وضروري شغلة نحطهم على الصينية قبل حتى يتجمدوا وما يلزقوا الحبات على بعضهم بس بدنا نفرزهم. لخلطة البهارات بدنا نص ملعقة صغيرة من الكمون الكاري، توم بودرة، بصل بودرة، ربع ملعقة صغيرة من الفلفل الأسود، فلفل أحمر حلو، البابريكا، ملعقة صغيرة أوريغانو. نخلط البهارات منيح. وطبعا الخلطة انتم منكم متأيدين فيها، بتحطوا أي خلطة بهارات بتحبوها، وجربوا هيدي الخلطة طعمتها كتير طيبة ومناسبة للوجز. بس اهم شي نحطها على البطاطا وهي سخنة دغري طالعة من القلي كرمال تلزق عليها ودغري تاخد طعمتها. كمية البهارات اللي حاطتها بالوصفة بتعمل لأكتر من هيدا الفوج البطاطا، فبيضل عندكم شوي بتحتفظوا فيهم على جنب تستعملوهم بس بدكم. هيك بتكون خلصت وصفتنا. بهيدي الطريقة بنوفر وقت علينا، بنفرز الوجز وهيك دغري بننزلهم بنقليهم بدقايق بيكونوا جاهزين عنا وبطعم كتير طيب. حتى خلطة البهارات فيكم تجهزوها على جنب تكون جاهزة عندكم، دايما تضيفوها على البطاطا. قوامها من جوا كريمي وطري ومن برا عندها قرمشة خفيفة حلوة. بنصحكم تجربوها. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، واذا عجبكم ما تنسوا السبسكرايب، تضغطوا على زر الجرس ليوصلكم كل جديد. صحتين وهنا.